يا محمد. اشتغلوا معه. شباب عندنا طريق يا جماعة، بدناش ولا واحد بالطريق لو سمحت. شوي ادفع زهد روح. افتحوا طريق لو سمحتوا يا شباب، اسمحوا لنا رجاء نفتحوا الطريق بعدين بتصوروا. خلص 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 ما حدش يدخل يا شباب. شوي شوي شباب بعيد والله بدناش تعوقوا. تصوير من شان الله خلص. ايوه يا لا لا ادخل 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 ادخل. شوفوا حاسبهم شو شو بدك يا راس اول. طب لف جوا يلا. خليك خليك زي ما انت، خليك. بهمش بلف جوا. خلص يا شباب سكرونا الباب، سكرونا الباب. يلا متأسفين، ثواني ثواني ثواني. تأسفين.